سجل عمي. يعني بمناسبة يعني خسارة المنتخب العراقي شيء حزين، بس احنا يعني ننظم صوتنا، اصوات كل العراقيين. صح حزن، بس ان شاء الله نتقدم احسن. واحنا طبعا شباب اريزونا، فريق اريزونا. اليوم خسرنا. هذول اريزونا. هذول شباب اريزونا. هذول شباب اريزونا. منتخب اريزونا. فريق بابلون. طبعا ايه عليهم. خيتو انت كباريتا. نخلي اغنية ان شاء الله يعني لنجاح افضل وتقدم احسن. Agree with you. ايه، وان شاء الله يتقدم العراق ويصير الحال احسن من الحال. مشقوي مشقوي. اوكي يلا. هديه مو بزمن. الاسد يلا غني. الاسد يمشي على جرحه. عراقي وين شطيت عمي عراقي. الاسد يمشي. إيه. الاسد مجروحين، شوف الاسد مجروح يمشي على جرحه وما يقدر يبين. الاسد يمشي على جرحه وما يبين جريح، هذا طبعك يا عراقي وما يصح الا الصحيح. والدك امك اخوتك مثل نصرك تجيبه وين حلوات المحلة بيك تدمع حبيبه، الشعب عينه عليه والعلم رب اليدين، دوم يبقى الفوز لنا وما رضينا بغيره، دوم يبقى الفوز لنا وما رضينا بغيره. عراقي هلا يا منبع النخوه، عراقي من تلعب بيدك خشوه، حبيبي جيب الفوز لك فدوه. ايوه ايوه. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يعني فضحين المناشد. ان شاء الله اي واحد يتفرج على اليوتيوب ان شاء الله اقدم افضل.